بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وأستغفرك لكل ذنب نهيتني عنه فخالفتك إليه، أو حذرتني إياه فأقمت عليه، أو قبحته لي فزينته لنفسي، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب نسيته وأحصيته وتهاونت به فأثبتت، وجاهرتك فيه فسترته علي، ولو تبت إليك لغفرت. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب توقعت فيه قبل انقضائه تعجيل العقوبة، فأمهلتني وأدليت علي سترا فلم آلوا في هتكه عني جهدا. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يصرف عني رحمتك أو يحل بي نقمتك أو يحرمني كرامتك أو يزيل عني نعمتك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يورث الفناء أو يحل البلاء أو يشمت الأعداء أو يكشف الغطاء أو يحبس قطر السماء. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب عيرت به أحدا من خلقي أو قبحته من فعل أحد من بريتك ثم تقحمت عليه وانتهكته جرأة مني على معصيتك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم
وأستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعلي فاستحييت منك وأنا عليه ورهبتك وأنا فيك ثم استقلتك منه وعدت إليه فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب ثورك علي ووجب في فعلي بسبب عهد عاهدتك عليه أو عقد عقدته لك أو ذمة أهليت بها من أجلك لأحد من خلقك ثم نقضت ذلك من غير ضرورة لرغبة فيه بل استزلني عن الوفاء به البطر واستحطني عن رعايته الأشار فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب لحقني بسبب نعمة أنعمت بها علي فقويت بها على معصيتك وخالفت بها أمرك وقدمت بها على وعيدك وصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب قدمت فيه شهوتي على طاعتك وآثرت فيه محبتي على أمرك وأرضيت نفسي فيه بسخطك إذ رهبتني منه بنهيك وقدمت إلي فيك بأعذارك واحتججت علي فيك بوعيدك فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.